ما بين لابار وما بين الكونتوني. كنظن بأن justify content مخداماش. ربما غادي نجي ندير هنايا display flex باش ندير display flex. شوفو إلا متسونطراتش غادي نشوفو كلاس واحدة أخرى. فجا display flex نعطيوها رو باش تطلع ليني كاملة. نشوف فجدت ليني كاملة ولكن عاوز رجعت، فغادي نحيد هادشي كامل اللي عندي هنا كاع معندي ندير فيه كلاس mx auto. ف mx كتعني مارجين ليفت و مارجين رايت auto، فهو باش كنسونطريو لي زيليمون ديالنا. فدابا ملي سونطريناها غادي نجي هاد ديسبلاي هادي هنايا ديسبلاي فور نعطيها ديسبلاي هاد 3 بركات. غنجي لهنا وغادي نزيد واحد البوطون. هاد البوطون هذا ولا غادي نجي نزيدو في واحد ديف واحدة أخرى كاع ونعطيوها فلوت رايت باش تمشي لنا اليمين. وعاد غادي نزيد فيها واحد البوطون اللي غنعطيه الكلاس بتا ان برايمري. هاد الكلاس بتا ان برايمري غنعطيوها اجوتي. شوفو يجينا دابا و اكتيفيزينا شنو غادي يعطينا. شوفو هنا شنو كاين اخر من بعد كاين الطابل. فعطاني هاد اجوتي هادي هنايا ماشي اشكال. كنظن بان حتى هاد ديسبلاي 3 كنظن بلاش كاع حيدها خليها غير هكداك، خليها غير اشطرو. راه ديجا اشطرو انا درت الاشطرو ودرت الديسبلاي فما جاياش، فقط خطأ من عندي. فغنجي لهنايا وغادي ندير واحد ديف ونعطيها الكارد بادي. فهنا غادي تكون عندنا الطابل ديالنا، وفوسطها الطابل هادي غادي نعطيوها كلاس تيبل وغنعطيها تيبل تيري هوفر. وهاد التيبل هوفر هادي غادي نزيدو فيها واحد تي هيد. كنشوف هذا شنو عندي سمايا هنايا. فعندي تيتر إيدي تيتر ديسكريبسيون أكسيون. فغادي نجي هنايا التهاد. هاد التهاد غادي نزيد فيه واحد تي ولا واحد تي اش ونضربها في 4. هاد تي اش هادي عندي فيها إيدي، عندي تيتر وعندي ديسكريبسيون. هي ديسكريبسيون وعاد عندي هنايا سيتي. آخر حاجة هي أكسيون. فغادي نجي لهنايا وغادي نعاود نرد هادي هنايا وبلاصة هاد تي هاد نسميوه تي بادي. وبلاصة هادو هاد تي اش غادي نردهم تي دي. جينا دابا درنا اكتواليزي هنايا. فلا طابل ديالنا هي هادي. فشنو بقالي نزيد ليها اكسيون بوطون هنايا. غادي نجي لهنا لهاد الاكسيون هنايا وغادي نجي لهنا وغنزيد باتن وغنعطيها واحد كلاس بتا ان وكلاس اخرى بتا ان نعطيوها برايمري ليهم كاملين حتى من بعد غنبدلو غنعطيو بتا ان سمول. شحال عندنا 3 غادي نضربهم في 3. هنايا غادي نديرو فار، هنايا موديفيي، هنايا سوبريمي. فغادي نجي لهنايا في برايمري غادي نردها وورنين. هنايا غادي نردها دينجر. هذا فين وصلت 12. فهاد لي فيديو دابا نقسمهم، فما كنبغيش ندير لي فيديو طوالين. فراه دابا يعني واخا فيه 12 دقيقة دابا نديرو على 2 مثلا يكونو فيه. فعندي فوار موديفي سوبريمي يكونو فيه مثلا
غير مثلا غير واحد 6 دقائق. فدابا حنا زدنا هاد يعني لاطابل ديالنا، فشنو بقى لي نزيد لاطابل ديال يعني الفورمولير ديال لاجو. فباش نكليك هنايا فهاد الفورمولير هادي اللي كتمكنني من انني اجوتي شي ارتيكل، فغادي نزيد واحد لاباج اللي غادي يكون فيه هادشي. فنشوفو في الجزء القادم فين غنجدو هادشي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.